النوبة وين ما تروح الصحونه هاي، بغداد متروسه بس صحونه، شني عازمين وادم كلها؟ يا يابا يا ابويا جيب الصحونه هاي، ما شاء الله. شنو العزيمة هاي؟ اسم الله اسم الله. تعبان كلش تعبان. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا بالحجي. تعبت كلش تعبت. على راحتك على راحتك. حجي مضيع شيء؟ اي والله مضيع. خير؟ قالوا لي هنا محل مال ايش، مكان مال استئصال. استئصال؟ يا ستار، عندك عملية حجي؟ لا يا عملية، استئصال مال هاي الثرثره. اتصال دولي. اي هو هذا اتصال الثريا. اي اقول لك هاي الثريا نفس هاي مال البيت؟ لا، قلوباتها تختلف، ذيك ام السن هاي ام البرغي. يا سبحان الله. حجي شنو ثريا؟ ثريا مو قلوبات، الشركة اسمها ثريا. ايوه جهاز نقال. اي هو انا عندي هذا باستئصال. عندك اتصال، لازم عندك واحد برا. اي بالخارج. برا؟ برا. وين، برا الشارع؟ لا خارج يعني برا الولاية. شكرا عليك، اكيد يدز لك. لا ابني هو. اي والله راح وين؟ يم عمه. يعني هو عمه برا. اي شكرا عليك، اضربه بهالدولارات. يا دولارات يا دولارات، كل شهر اوديه الحصة مالته، ايش تعبان، كان فايله ويفتر على تعيين، نفس جماعتنا ايش بالشموس دور تعيينات. حصة هناك توديها؟ ايش اسوي؟ هاي مو خوش شغله. اي والله اقول لك بيش الحقه؟ الحقه والله مو سوا، احنا نبيع كيلوات. ايش نبيع رقي حجي؟ لا يعني النداء. أيه؟ النداء المكالمة واحدة احنا نبيعها ب1500، بس الهلوجه الطيب مو 1500، 1500. لا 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 لا، هناك بالكراده قالوا ب1000. عليش انتم مغلينها عليش؟ عمي انت تدري بيش المحل، الايجار، السرقفليه. وين سرقفليه؟ شو قاعد بالشارع سرقفليه؟ عمي غير عزلونا البلدية. وين اكو بلديه؟ شلون شغله؟ امرنا حجي. اريد اتصال. اتصال. أي. يا الله. قل لي ابنك وين ساكن؟ ايش؟ نفس البيت. نفس البيت. شنو المختار دا اسالك اني؟ كان تقول وين ساكن؟ وين ساكن وين يعني بيا دولة اخابر لك عليه؟ يسمونها شو اسمها هيك يم المسكيك. مكسيك؟ لا لا مش هاي، ايش مستر نام. نام هيك مستر نام. ايه انت مبين نعسان حاجي، ليش ما تروح تنام؟ هو هذا قال لي عليه امستردام اسمها. نيوزيلندي. نيوزيلندا. هي هاي نيوزيلندا. هو راح من هناك يطلع لهن، هو صفها يصير بالمجر. بالمجار. ايه من المجر يطلع بالمجر. ايه بسيطة سهلة. ليش؟ بالمجر عمي الدقيقة دا يبيعوها يعني حتى ما اكون كذاب وياك، هي 1500 دا يبيعوها. ايه لك ب1500. لا يا عمي 1500 امعطهن من قلبي ذني ال1500، ايش ما اعط من قلبي اعطيهن. شنو جيبك مشلب بالبنكرياس؟ ما اعطني عمي 1500 هواي، هناك قالوا لي ب1000 دينار. عمي الكارت ماله غالي، الكارت ماله غالي قوة يعني محل وايجار ما نطلع خبزتنا. وين المحل؟ شو هذا حاط بالشارع ميز وقاعد بالشارع. ايش غير الايجار اللي قدام؟ الله يخليك عمي ما علينا، شوية ساهل وياي. عمي بالعدل 1000. اخوش بالعدل 1000. يلا انطيني المفتاح. يا مفتاح مال الحوش. الحوشي غير مال الرقم. الرقم هذا عندي المفتاح كله. هذا اول شخط ان شاء الله. حافظ انا على ان شاء الله ان شاء الله. بسيطة. حجي هاي شو 6 ارقام بعد 4 ارقام، من هسه بقيت 4 دقائق؟ شنو 4 ارقام؟ هو 6 ارقام. لا عمي 10 دولي، 10 ارقام. عمي هاي المجر بالعماره 6 ارقام، شنو كيفك انت؟ عمارة؟ اي ليش انا قصدي يا مجر؟ يا مجر بابا انا مخابر على هنغاريا، انت تقول لي على العمارة؟ لا ليش ما خابر العمارة بهذا يخابرون؟ كيف خابر؟ انت مبين عليك حجي ما ادري ايش فيك انت. انا تعبان عمي كلش. هذا يخابر علي العمارة اسم. اي هذا العمارة رحم الله والديك. غير تفهمنا؟ يلا. هذا رقمك. اي رحم الله والديك. بصفاره ترى. اي هاي صفرين. اي زودني شوية. زودك شنو؟ لبلبي هو؟ ها حصل. بس حجي ترى يحسب عليك وقت شوية، استعجل. صح. الو يا واد كويضن. لا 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 انا خوخ ابو كويضم، استعجل شوية. لا ايه شلون؟ لا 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 انا خوخ كويضم. ابو كويضم فضها، نريد نعزل. لحظة اجى ملعون. من وين اجى؟ كويضم. لا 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 انا خوخ. يسمعك، لا تصيح حجي يسمعك، هو قريب هنا العمارة هي. ايه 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 راح يقوم؟ انا خوخ حجي فضها. ايش ذبحتنا فضها؟ لحظة. لا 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 انا خوخ. ايه هذا خوش. ها حصلت؟ اي الحمد لله. بس طولت حجي، هواي طولت. هذا كويظم ايش بيه؟ شالع قلبك يمكن. كويظم من زمان ما شايفه. الحمد لله اطمئنيت عليه. الحمد لله. الحمد لله والشكر. قل لي، احكي لي بالفليسات ايش كثر؟ عمي خليه على حسابي. لا، ما ما دام يصير. هذا كويظم شالع قلبك. اي والله كويظم هذا. خليه على حسابي. ايش كثر؟ ما يصير. لا ما يخالف. 7000. ايش بيك؟ شو جولقت حجي؟ 7000؟ اي. قول لك ما اعطهم من قلبي، ما اعطي 7000. شنو معطل من قلبك؟ اقول لك شويه سهل لي شاشي القضيه. عمي صار لك ساعتين تخابر، بس انا خوك بيها 3 دقائق ذبحتنا وكواظم، لا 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 لا، بس هاي على 7000، مو زين انا عاملتك يجي؟ اقول لك شاو الحكي الزايد ياخذ منه فلوس زايد. كل ما تحكي زايد ينحسب عليك نداء زايد، فلوس هواي. انا خوك. صار 20000.